الخير؟ هو منين يجي الخير من وراك؟ منين يجي الخير من وراك؟ مخزومي هذا الحذاء حطه بحلقي بعد فرق. يرهمي هذا اللبسه؟ طارت يعني، بس ذني عن وجهي، ذني عن وجهي. هذا الحذاء هذا اللون. اي وخر عن وجهي، وخر عن وجهي. يشوف لونه، مو انت الدراسة تقول الشخص اللي يقعد من النوم ما يبغى الالوان بوضوح، فانا اقول لك هذا اللون يرهم. إيه اذا ما يبغى الالوان بوضوح انت ترى انا شو العلاقة؟ شنو؟ يرهم؟ شنو هو؟ حذائي. ويا من يرهم؟ ويا هذا اللبس؟ لا. شوفه زين. خلاص انت ما عندك ذوق، انت شو فهمك بالاحذيه؟ هذا كونفرس موديل جديد نازل بالسوق. يلا انا اصبح على خير، اسف اذا قعدتك.